السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم انا جيت اليوم نصايب معكم واحد معقودة كتجي زوينة بحال ديال الزنقة تماما، والله العظيم الا من اللي شافها ولا اللي ذاقها غيقول لك ديال الزنقة. المهم تبعوا معنا المقادير. هنايا درت 3 ديال البطاطات هنايا يتسلقوا، المهم راه درتهم غيتسلقوا مزيان. وغندوز نوجد معاكم العجينة فاش كنحط ديك معقودة. هنايا درت كاس ديال الطحين الفورص، درت شوية ديال الخميره ونص معلقه ديال البزار وشوية ديال التحميره والملحه. صافي هنايا راه البطاطا عندي سلقتها وجدتها. درت ندير في البطاطا شوية ديال التحميره وشوية ديال السودانية، قزبر ومعدنوس، الكمون، الملحة، الثومه. المهم هادشي اللي غيكون. هذا انا دايرة شوية ديال الماء سخون، خلطت به هاد العجينة هذه وغنحطها تخمر. صافي هنايا غندوز لهاد البطاطا هادي، غندير شوية ديال الملحة، غندير فيها 3 د الفصوص ولا 4 ديال الثومه، وغندير قزبر ومعدنوس، وغندير شوية ديال التحميره مع شوية ديال السودانية. اللي بغى يزيد هنايا شي 2 بيضات محكوكين مسلوقين ومحكوكين، اللي بغى يزيد شوية ديال الفرماج، كاين اللي كيقلي شوية ديال الدجاج. المهم انا بغيت نديرها بحال اللي كناكلو في الزنقة تماما، كتجي زوينة. المهم هنايا انا دقتها مزيان بهاد فرشيطه ولا موس ولا المهم تتمعك معكم مزيان. هنايا كركبوها وكرصوها شوية وحطوها وجدوها كاملة. غندوز للخليط ديالنا، ها هو خمر. هنا راه درت الزيت كيسخن، يكون سخون مزيان الزيت، وتكون شي حاجة اللي هي غارقة فاش تقليو. المهم هنايا غندوز انايا في هاد العجينة هادي وغنحط، غنبقى ندوز وغنحط في هاد الزويته حتى تشوفوا معايا راه كتجي فنه. المهم صافي انا هنايا طيبت شي حبات الاولين، طيبتهم جاو زوينين ما شاء الله، جات فنه. هنايا انا دايرة الغديوه هنايا ساندويتشات للدراري بالبيض مسلوق، ودايره شوية ديال الباربه محكوكه، وعندي الطون. المهم كلشي هنايا موجده، نبدا نصايب لهم في ساندويتشات ونعطيهم. وكنتمنى تجربوا هاد المعقوده، راه كتجي زوينة وبالصحه والراحة.